لا إله إلا الله. ما شاء الله، هواء مع صواعق قوية. اللهم تقبل منك. ابدأ. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. تعالى الله. اللهم ارحمنا برحمتك، اللهم اغفر لنا يا عظيم. بعودة بعودة أقول لك التهريب اللي فوق من إيه؟ من ساعة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبحانه سبحانه. لا إله إلا الله. سبحانه. لا إله إلا الله.